اهلا بيكم، معكم محمد السيد برنامج درافت. هنتكلم عن فانتسي الدوري الانجليزي. هنتكلم النهارده عن فريق من الثلاث فرق اللي لسه صاعدين، هو لوتن تاون. لوتن تاون احنا ما شفناهوش بنلعب قبل كده، فبالتالي ما نعرفش اللعيبه اللي نعتمد عليها، ما نعرفش مين الناس الاساسيه، ما نعرفش طريقه لعبهم عامله ازاي. وكلنا بنروح نشتري من الفرق الضعيفه دي غالبا اللعيبه الرخيصه. فانا هقول لك على شويه لعيبه النهارده تقدر تعتمد عليها في كل خط من لوتن تاون، وفي نفس الوقت هتكون كويسه ان هي تجيب نقط بعد كده. فنتكلم عن الهجوم عندهم. هو اهم لعيب عندهم هو موريس نزل في الفانتزي ب5.5، مهاجم كويس جدا، جاب السنه اللي فاتت 20 جون، عمل 7 اسيست، فتعتبر ارقامه كويسه. تاني مهاجم هو اديبايو جايب 7 جوان، 4 اسيست، مهاجم طويل. ما اعتقدش يعني ان هو هيبقى مهم جدا، بس في نفس الوقت تقدر تكمل بيه التشكيله. وغير كده لو جينا نشوف الدفاع عندهم، في المدافع اللي ب4 اللي كله بيكمل التشكيله بيه هو بيل مدافع، على الاقل ضامن مركزه ان هو هيكون اساسي، فانت لو جبته ب4 تكمل بيه التشكيله، هتعرف بعد كده تنزله او تحطه في التشكيله في الماتشات اللي هيبقى عندك فيها حد مش بيلعب، او على الاقل ضامن ان لو في حد ما لعبش من التشكيله الاساسيه ده ينزل مكانه. في لعيب ناس كتير ما تتكلمش عنه، هو عيسى كابوريه من هو المفروض باك يمين، جابوه عرب من مانشستر سيتي، وفي طريقه لعب 3-5-2 كلنا عارفين ان هو يبقى زي هافي يمين بيلعب متقدم وب4. فده اعتقد يعني ان هو هيبقى صفقه رابحه من لوتن تاون لو جبته وكملت بيه التشكيله وتقدر تعتمد عليه بعد كده. بس المشكله ان ماتشات لوتن تاون اللي هتبتدي بيها الدوري صعبه. هيلعبوا اول ماتش مع برايتون، وكلنا عارفين برايتون عامله ازاي دلوقتي. تاني ماتش متاجل، وبعد كده هيلعبوا تشيلسي، بعد كده ويست هام. مش شايف ان احنا نعتمد عليهم في الاول. ممكن تجيب ناس من عندهم منهم تكمل بيها التشكيله، بس ان انت تعتمد على حد فيهم كاساسي هيبقى صعب جدا، خصوصا ان الدوري هيبتدي واحنا لسه مش عارفين مستواه عامل ازاي.